في الايام اللي فاتت حضر زين العابدين بن علي، طلبوا مني اني ندعي له باش يخفف عليه ربي العذاب، وجا وحكى وطلب مني اني نبين الحقيقة نتاعو للعالم. وتو ننشر لكم ال live، ما نعرفش مقطعه مسجل ولا لا، اذا مش مسجل تو نحكيه لكم. فما شكون حضر معنا اخر؟ حضر فرعون الخامس، حضر رئيس السودان السابق، حضر عدة أنبياء وعدة أولياء صالحين. تو ما نعرفش شكون باش يحضر. نبداو بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الناس اللي متابعين قبل يعرفوا، قبل عملنا لقاء مع السادة المنوبية وحضر مريد من سيدي عبد القادر وتكلم على نفسه، كيفاش صار معاه، كيفاش مات، كيفاش رحلة الموت نتاعو. واحنا توا باش نعرفش شكون باش يحضر، ما نعرفش، احنا خليناها على ربي، خاطر في كل مرة احنا ما نعرفوش شكون يحضر، donc توا باش خليها على ربي. معناها انا لا اعلم ماذا سيحصل، حاجة ربي هذه. شكون باش يحضر معنا توا؟ بسم الله، يا رب يا رب يا رب يا الله يحضر معنا في هذه الساعة من سيوصل رسالة للمشاهدين وينفعهم معلومة ويخرجوا به بحاجة باهية. شكون يحب يحضر معنا الآن؟ بسم الله. سيدنا يوسف. سيدنا يوسف، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. قال لك رجعتي طيب. زلت. إن شاء الله نرجع إن شاء الله. ترجع طيب. إن شاء الله إن شاء الله. أي سيدنا يوسف، أنت عارف اللي أنا تو حالة live. فماشي رسالة تحب تعطيها للناس؟ ما تخافوش من اللي جاي. يعني ايش تقصد ما تخافوش من اللي جاي؟ فما حاجات صعيبة جاية. هي توا انت زدت خوفتنا هكا. اي ما تخافوش. توا حاجات صعيبة جاية وما نخافوش، كيفاش صعيبة وجاية وما نخافوش؟ تابع الشواطئ. ماهيش قرب لنا، قرب لنا. ماهيش تابع ربي. قرب لنا، شنو باش يصير؟ توا الشواطئ يحكموا في الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. شبيك فما تسلط؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مش حابين انه تحكي. اللي باش يصير الكل راهو ماهيش ربي يعمل. معناها الاشياء اللي باش تصير في المستقبل هي اشياء شيطانية، مش من عند ربي سبحانه. مثل شنو؟ مثلا زلازل، شنو مثلا؟ الفضائيين اللي باش يجيو. فضائيين باش يجيو. اللي انا حكيت لهم عليهم قبل، اللي قلت لهم باش يجيو الرماديين. هذوكم هم. الحكاية ذي حكيتها عام 2020 وقت كورونا، حكيت لكم اللي باش يجيو الرماديين، بالطبيعة الناس الكل ضحكوا، ولكن الامر هذايا مازال كي حكى لي عليه سيدنا اسماعيل، سيدنا دانيال، وتوا سيدنا يوسف يعاود لكم في نفس الموضوع. الرماديين باش يجيو للعالم. راهو الشواطئ هما اللي جابوهم، يحبوا يجيبوهم، وعملوا كل شيء باش يجيبوهم. الماسونيين حلوا لهم بوابات باش يدخلوهم، خدموا مع بعضهم. خذ نفس عميق. يخدموا مع بعضهم. باش يحبوا عندهم أكثر من 200 عام هم متسلطين على العالم. شكون؟ الشياطين ولا الرماديين؟ الشياطين. عندهم أكثر من 200 عام. صحيح. اقرب شوية باش نجم نسمع صوتك. زيد اقرب شوية. عندهم أكثر من 200 عام متسلطين على العالم. وما نجموناش، donc باش يحاولوا يجيبونا، باش هما يلعبوا على الخوف، كل حاجة باش يهبطوا هنا باش تبدا فيها خوف، باش تكثر الطاقة السلبية في العالم. يعني كل ما الناس خايفة كل ما هما يشيخوا وزيدوا يهبطونا أكثر أشياء. يعني هما باش يجيبوا الرماديين بغاية بث الخوف والرعب في الناس. اللي باش يجي كله.